لجان تنسيق المحلية، بلدة الزعفرانة، قصف عنيف. لا حول ولا قوة إلا بالله. قصف في راجمات الصواريخ على بلدة الزعفرانة. 26 26 4 2013. بسم الله الرحمن الرحيم. بس ضوي هون، ضوي هون هون هون. آثار الصواريخ. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا لا ما في حدا، السيارة ما فيها حدا، فيها كذا. ما مبين في شيء. شباب لا تجمعوا محل الضربة، لا تجمعوا.